السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعين القناة، يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون ريفيو عن غسالتي الفوق أوتوماتيك. علشان لو حد عايز يشتري الغسالة دي أو بيفكر إن هو يشتريها، وعايز يعرف مميزاتها وعيوبها وعايز يعرف إمكانياتها وعملية ولا لأ. وبرضو لو عروسة جديدة ولسه بتجهزي وعايزة تاخدي فكرة عامة عن الغسالات الفوق أوتوماتيك، ان شاء الله الفيديو دوت يفيدك وتشوفي المعلومات اللي انت هتحتاجيها عشان تقرري هتشتريها ولا لا. فان شاء الله الفيديو دوت يفيدكم ولو بحاجه بسيطه، لان الناس كتير قوي بتتكلم عن الغسالات فول اوتوماتيك، هل هي عمليه ولا لا، طب بتنظف الغسيل ولا لا. فهحاول قدر الامكان ان انا افيدكم وان شاء الله الفيديو يعجبكم. بس ما تنسوش لايك وشير للفيديو والتفاعل معايا كمان في التعليقات. يلا بينا نبدأ بسم الله. ده كده بيكون شكل الغسالة من بره. انا غسالتي نوعها توشيبا، بقالي 2.5 سنين دلوقتي بستخدمها من اول ما اتجوزت. هي حلوة جدا وعملية. اما بقى الحتة بتاعت نظافة الغسيل، هي بتنظف ولا لأ، فدي حاجة بترجع للست نفسها. يعني في كذا حاجة كده لو عملتيهم واهتميتي بيهم هيطلع غسيلك نظيف، غير كده هيطلع غسيلك يعني مش نظيف قوي. تعالوا كده نشوف الاول محتويات الغسالة وبتتكون من ايه، وبعد كده نشوف ازاي نقدر نستخدمها، وفي الاخر خالص هقول لكم على شوية نصايح كده عشان الغسالة تفضل كويسة وحالتها كويسة وتطلع لك غسيل نظيف. دول كده مدخلين لتزويد المية، اللي بلون الازرق دوت للمية الباردة واللي باللون الاحمر للمية السخنة. وبيكونوا كده الخرطومين دول متوصلين بحنفيتين زي اللي انتوا شايفينهم دول، والحنفية اللي هي بتاعت المية السخنة دي بتكون متوصلة بالسخان. يعني بمجرد ما انا ما بختار المية السخنة، السخان عندي بيشتغل وانا بقى بتحكم في درجة حرارة المية من السخان نفسه. ودي كده لوحة التحكم بتاعة الغسالة اللي بيكون فيها الاون والاوف، وبيكون فيها البروجرام بتاع الغسيل ومدة البروجرام ومستوى المية او كمية المية اللي انت هتختاريها، وكمان الشطف والتجفيف. يعني هنا بتتحكمي في نوع الغسيل ومدته، وكل حاجة بتكون موجودة في لوحة التحكم دي. وده كده بيكون شكل الغسالة من جوه. بيكون فيها الدرج اللي انتوا شايفينه دوت، بيكون جزء منه للمسحوق، المسحوق الباودر. اي نوع مسحوق ممكن تستخدميه، سواء مسحوق اوتوماتيك او الغسالات العادية او الفوق اوتوماتيك. والجزء التاني بيكون للمنعم او معطر الغسيل، وده بينزل في الغسالة في اخر دورة شطف. وده كده الفلتر عشان لو في اي شوائب في المية او لو في اي وبر يتجمع كله فيه، عشان يحافظ على نظافة المية وفي نفس الوقت نظافة الغسيل. والدرج دوت بيكون للمسحوق الجل، ده لو انت هتستخدمي مسحوق جل ده بيكون مكانه. ولو برضو بتستخدمي كلور او اي منتج لازالة البقع، بس اهم حاجة يكون سائل. وبرضو لو هتستخدمي الزهرة مع الغسيل الابيض، برضو بتحطي الكمية اللي انت هتحطيها من الزهرة في شوية من المية، بعد كده بتحطيها برضو في نفس الدرج دوت. ودي كده المروحة. انا عندي الغسالة بتاعتي المروحة بتاعتها 6 ريشة مش 3، لان في موديلات بتنزل 6 وفي موديلات بتنزل 3. فلو انت لسه هتشتريها يفضل ان انت تختاري الموديل اللي هو فيه المروحة بتاعته 6 ريشة مش 3، لانها بتفرق جدا في نظافة الغسيل. ولو انت بالفعل عندك غسالتك 3 ريشة، ممكن تكلمي الشركة وتخليهم يغيروا لك قطعة الغيار دي من مروحة 3 ريشة لمروحة 6 ريشة، لان هي فعلا بتفرق في نظافة الغسيل جدا. اما بقى طريقة استخدامها فهي سهلة جدا. اول حاجة هتدوسي على زرار الاون او زرار التشغيل، بعد كده هتدوسي على الزرار اللي مكتوب عليه الكورس او الدورة، وده عشان تختاري البروجرام بتاع الغسيل بتاعك. الغسالة فيها اكتر من بروجرام، كل بروجرام بيكون حسب نوع الغسيل اللي انت هتغسليه. اول بروجرام اللي هو البروجرام الاعتيادي، وده بيكون للغسيل اللي ما فيهوش بقع، الغسيل الخفيف زي مثلا غسيل الصيف.
تاني بروجرام هو بروجرام الغسيل التقيل، والمقصود بالغسيل التقيل هنا هو الغسيل شديد الاتساخ، يعني الغسيل اللي بيكون فيه بقع. والدورة دي بتختلف عن الغسيل الاعتيادي في الدوران بتاع الحلة، بتكون دورة أو لفة أكبر من الغسيل الاعتيادي، وكمان قوة دفع المية بتكون أقوى. فالبروجرام دوت للغسيل اللي بيكون فيه بقع ومحتاج تنظيف كويس أو تنظيف أكتر من الغسيل العادي. البروجرام اللي بعد كده زي ما انتوا شايفين كده مكتوب لطيف، وده معمول للغسيل اللي معمول من الحرير او الستان او الحاجات الخفيفة عموما، زي الطرح مثلا او اي حاجة معمولة من الحرير. فالبروجرام دوت مخصوص لللبس دوت. البروجرام اللي بعديه هو البروجرام الخاص بغسيل البطاطين. بس انا عن نفسي مش بغسل البطاطين في الغسالة، ممكن اغسل مثلا كوفرتة او دفاية، بس بصراحة مش بغسل فيها البطاطين. بس لو انتي حابة تغسلي بطانية في الغسالة دي، استني في اخر الفيديو في النصايح اللي هقولك في الاخر، هقولك على حاجتين مهمين جدا لازم تاخدي بالك منهم كويس لو انتي عايزة فعلا تغسلي بطانية في الغسالة دي وتحافظي على الغسالة بتاعتك. فاستنوا ان شاء الله في اخر الفيديو في النصايح هقول لكم على حاجتين مهمين جدا في غسيل البطاطين. البروجرام اللي بعد كده هو بروجرام النقع، وده لو انت عايزه تنقعي مثلا الغسيل قبل ما تبدأي دورة الغسيل بتاعتك، وبيكون معاكي من ساعة ل3 ساعات، يعني ممكن تختاري ساعة او ساعتين او 3. وده في الغالب بيكون استخدامه مع الغسيل الابيض. بتسيبيه يعني يتنقع شوية قبل ما تبدأي دورة الغسيل، وهو بروجرام برضو يعتبر كويس وبيزود من نظافة الغسيل بالذات الغسيل الابيض. واخر بروجرام هو بروجرام تنظيف الحوض، والبروجرام دوت ان شاء الله هكلمكم عنه في فيديو لوحده ان شاء الله، استنوه. وبعد ما بتحددي دورة الغسيل بتختاري مستوى المية، عندك اكتر من مستوى للمية، ده بيكون طبعا حسب كمية الغسيل اللي انت حطاه. وبتدوسي على زرار المكتوب عليه الغسيل، وبتختاري وقت دورة الغسيل اللي انت عايزاها، عندك 4 دقايق و8 دقايق و12 دقيقة. بتحددي الوقت اللي انت عايزاه لدورة الغسيل. وفي حالة لو انت عايزة تكرري دورة الغسيل اكتر من مرة، يعني عملتيها مثلا 12 دقيقة وعايزة تعملي كمان 12 دقيقة او اكتر من مرة حسب اللي انت عايزاه، في الحالة دي بتدوسي على زرار الاون وبتختاري دورة الغسيل وبتحددي مستوى المية وبتحددي وقت البروجرام نفسه، بس مش بتدوسي على زرار ولا الشطف ولا الدوران السريع، يعني ولا تشطفي الغسيل ولا تجففيه. ده في حالة ان انت عايزة تعملي اكتر من بروجرام للغسيل بتاعك. لو خلصتي البروجرام بتاع الغسيل وعايزة بقى تشطفي الغسيل، بتحددي الاول مستوى المية، بعد كده بتختاري بروجرام الشطف او بتدوسي على الزرار المكتوب عليه الشطف، وانتي بقى اللي بتحددي عدد مرات الشطف اللي انتي عايزاها، سواء مرة او مرتين او ممكن تختاري 3 مرات او اكتر اللي هو الفائض، ده حسب عدد المرات اللي انت عايزاها للغسيل بتاعك انه يتشطف فيها. واخر خطوة هي الدوران السريع او ان انت تجففي الغسيل او تعصريه في دقيقة وفي 5 دقايق وفي 9 دقايق حسب الوقت اللي انت عايزاه. ودلوقتي بقى عايزة اكلمكم عن خاصية حلوة جدا في الغسالة، وهي حماية الاطفال. الخاصية دي معمولة عشان لو انت عندك اطفال صغيرين وحد فتح غطا الغسالة وهي شغالة، فالمفروض ان انتي بتفعلي الخاصية دي عشان لو غطا الغسالة اتفتح وهي شغالة بيديكي زي انذار كده عشان يعرفك ان باب الغسالة اتفتح. ولو فضل غطا الغسالة مفتوح لمدة 5 ثواني الغسالة اوتوماتيك بتصرف المية والمسحوق اللي فيها، وده للأمان عشان لا قدر الله لو الطفل مثلا وقع جوه الغسالة لا قدر الله. فالخاصية دي مهمة جدا جدا ولازم ان انتي تشغليها او تفعليها في الغسالة لو عندك اطفال صغيرين. وعشان تفعلي خاصية حماية الاطفال هتدوسي على الزرار المكتوب عليه ضبط مسبق ما بين قوسين عدد ساعات، ده بتدوسي عليه ضغطة طويلة شوية، بعد كده بتدوسي على الزرار المكتوب عليه ستارت، ده كده بتشغلي الخاصية وبتفضل محفوظة عندك في الغسالة، وكل ما بتشغليها بتكون مفعلة. ولو عايزة تلغي الخاصية دي بيبقى برضو بنفس الخطوات.
وفي كمان خاصية تانية وهي خاصية الضبط المسبق للساعات. دي بتستخدميها بسهولة، برضو هتعملي نفس الخطوات اللي احنا قلنا عليها في اختيار بروجرام الغسيل والوقت وكل حاجة هتختاريها عادي جدا، وهتدوسي على زرار الضبط المسبق دوت، بحيث ان انت مثلا لو هتخرجي او وراكي حاجة وعايزة الغسالة تشتغل بعد وقت معين، بتختاري انت الوقت دوت، وعندك من ساعة لحد 12 ساعة. يعني كل ضغطة على الزرار دوت بتزود لك ساعة. انت بقى عايزه مثلا تشغلي دوره الغسيل بعد ساعه بعد ساعتين، انت اللي بتحدديها عن طريق الزرار بتاع الضبط المسبق للساعات. اما الخاصيه الثالثه فهي خاصيه تجفيف الدوران السريع، ودي بتكون خاصه بتجفيف الحله نفسها او الحوض بتاع الغسالة، ودي بيفضل ان انت تعمليها بعد كل غسلة علشان تتأكدي ان حلة الغسالة نظيفة تماما وجافة تماما ما فيهاش مية، لان المية دي ممكن تولد بكتيريا وتعمل ريحة مش حلوة في الغسالة، وبالتالي تخلي كمان ريحة الغسيل مش حلوة. تعالوا بقى دلوقتي نتكلم عن شوية نصايح، منها اللي يخص نظافة الغسيل ومنها اللي يخص الحفاظ على الغسالة. اول حاجة عشان تطلعي غسيل نظيف لازم تكوني بتصنفي الغسيل، يعني بتخلي الابيض لوحده والالوان بتقسميها برضو لغوامق وفواتح. ما ينفعش تحطي كله على بعضه، بالنسبة يعني للملون غامق على فاتح، ده برضو هيأثر على نظافة الغسيل. الحاجة التانية ان انت لازم توزعي الغسيل في الحلة بتاعة الغسالة بشكل متساوي، ما يبقاش حتة فيها غسيل كتير وحتة تانية لا، ده هيأثر على توزيع المسحوق على الغسيل، وبالتالي في غسيل هيطلع نظيف وفي غسيل هيطلع مش نظيف. حاجة تانية كمان لازم تكون كمية المية وكمية المسحوق اللي انت حطاهم مناسبين لكمية الغسيل، ولازم برضو تختاري البروجرام اللي يناسب الغسيل اللي انت حطاه، يعني ما يبقاش غسيل فيه بقع كتير ومستخدمه مثلا البروجرام اللي هو الاعتيادي، لا لازم تستخدمي اللي هو الغسيل التقيل، لان زي ما قلت لك بتكون اللفه بتاعه الغساله نفسها اطول وقوه دفع الميه اقوى، فده برضو بيديكي نتيجه كويسه لنظافه غسيلك. حاجه برضو مهمه جدا وهي نظافه الفلتر، لازم قبل كل غسله تتاكدي ان الفلتر نظيف كويس جدا ومفهوش اي وبر، بالذات مع الغوامق، لان لو انت بتغسلي غوامق وكان الفلتر مش نظيف كل الشعيرات او الشوائب دي هتطلع في الغسيل، وهيبقى زي ما بنقول كده غسيلك موبر، فبرضو ده هيخلي غسيلك مش نظيف. دي كده الحاجات المتعلقة بنظافة الغسيل. الحاجات بقى التانية اللي هي متعلقة بان انت تحافظي على الغسالة، انا كنت قلت لكم ان انا هكلمكم عن البروجرام اللي هو الخاص بالبطانية. لو انت عايزة تغسلي بطانية في الغسالة لازم تاخدي بالك من حاجتين. اول حاجة وزن البطانية، بيبقى مكتوب كده على التيكت بتاع البطانية او الكيسة او الشنطة بتاعة البطانية بيكون مكتوب وزنها، فلازم تعرفي وزن البطانية وتشوفي كمان الوزن اللي هتكتسبه بعد ما تشرب المية اللي انت هتستخدميها في الغسيل، ولازم يكون وزنها مناسب لوزن الغسالة بتاعتك ايا كان بقى وزن غسالتك قد ايه، لان لو وزن البطانية اعلى او اكتر من وزن الغسالة الحوامل بتاعت حلة الغسالة مش هتستحمل، فده ممكن لا قدر الله يبوظ لك الغسالة. الحاجة التانية البطانية مش بتتحط كده عشوائي وخلاص، لا الاول بتطبقيها بالطول، بعد كده بتبدأي ان انتي تلفيها كأنك بتلفي كده رول لحد ما يبقى شكلها في الاخر عامل زي الاسطوانة او واخد شكل حلة الغسالة. الخطوتين دول مهمين جدا لو انتي قررتي ان انتي تغسلي بطانية في غسالتك، موضوع الوزن وتطبيق البطانية نفسها. حاجة تانية برضو متعلقة بالحفاظ على الغسالة، لازم يكون في مسافة ما بين الغسالة مثلا والحيطة حوالي 5 سنتي، يعني يكون في فراغ، ما تكونش قريبة قوي من الحيطة وما تكونش الحيطة اللي في ظهرها مثلا او جنبها ما تكونش بتتعرض لشمس كتير، فبتخلي يعني الجو المحيط بالغسالة نفسه سخن، ده كده بيأثر على غسالتك. حاجة تانية برضو لو لا قدر الله في عطل في الغسالة، ما توديش الغسالة لأي حد بيصلح غسالاته وخلاص، لا اتصلي بالشركة وهي هتبعتلك فني يشوف ايه العطل
ويصلحهولك. وده لسببين. اول حاجه انت هتدفعي، لو انت وديتيها لاي حد بتاع غسالات هتدفعي فلوس كتير قوي، وفي نفس الوقت مش هتضمني ان القطعه دي قطعه غيار اصليه. لكن الشركه في حاله لو انت كنتي في الضمان مش هتدفعي ولا مليم، وهتجيلك قطعه الغيار الاصليه بتاعه الغساله. حاجة تانية برضو، لو انت هتستخدمي البروجرام بتاع المياه السخنة، يعني هتختاري المياه السخنة في الغسيل، سواء بقى هتغسلي ابيض او عايزة تستخدميه في اي نوع غسيل انت هتغسليه، لازم تتأكدي ان درجة الحرارة ما تزيدش عن 65 درجة. انت بتتحكمي في درجة حرارة المية دي من السخان. طب لو انت ما عندكيش السخان بتاعك مش بيبين درجة الحرارة، حاولي ان انت تخلي الشعلة نفسها متوسطة، يعني ما تبقاش ولا عالية قوي ولا واطية قوي، خليها متوسطة. اهم حاجة درجة الحرارة ما تزيدش عن 65 درجة. وكمان البروجرام دوت او المية السخنة دي تأكدي ان انت بتستخدميها مع غسيل ما يكونش بيكش او بيبهت او بينزل لون، لان ده هيأثر على الغسيل وممكن يبوظه. حاجة تانية برضو، ما ينفعش تغسلي اي حاجة في الغسالة تكون ووتر بروف، يعني مضادة للمية، زي مثلا الجواكت بتاعة الشتاء، هتخلي الغسالة تعمل صوت عالي جدا، وممكن الحلة ساعتها تبوظ لا قدر الله. دي كده كانت شوية نصايح حبيت ان انا افيدكم بيها، يا رب اكون فدتكم ولو بحاجة بسيطة، وقدرت ان انا اوصل لكم المعلومة بشكل سهل. لو في اي سؤال عندكم سيبهولي في التعليقات وان شاء الله ارد عليكم. ما تنسوش لايك وشير للفيديو، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، واستنوني ان شاء الله في فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.